honored to have a child with me who became all of a sudden in the last 1 hour the most popular child in the land of the cathedral. I welcome here Bishoy. Hi Bishoy. ممكن تقول اسمك حبيبي؟ بشوي جاي. اوكي انت عندك كم سنة حبيبي؟ سبعة. سبعة. انت عارف ان النهارده ان انت واحد من اشهر الاولاد الكنيسة كلها؟ انت ما تعرفش كده؟ انت عارف ان دلوقتي كل واحد عايز ياخد صورتك؟ في ناس كتير عايزة تتصور معاك. هما اتصوروا معايا بره بس لسه كتير. هما ليه عايزين يتصوروا معاك النهارده بالذات؟ عشان في ناس كتير بتحب الأنبا توادروس. في ناس كتير بتحب الأنبا توادروس. أيوه اسألهم كده. طب وأنت تصوروا معاك ليه طيب؟ عايزين يتصوروا معاك لأن أنت الشماس اللي اخترت اسمه. طب وأنت كنت عايز تبقى شماس؟ كنت عايز أنت تختار اسمه؟ كنت عارف؟ احكي لي الحكاية دي حصل إيه؟ كنت بصلي كتير علشان أنا اللي اختار. وإمبارح قبل امبارح الكلام ده حصل امبارح ما صليتش انا قعدت اقول شويه اتكلم ربنا عن ان انا ابقى من ال 12 بعد كده قلت مزامير بعد كده عملت مونتانيو. حسيت بايه بقى لما اختاروا اسمك؟ حسيت ان انا فرحان. وبعد كده غموا عينيك؟ كنت خايف؟ كنت خايف؟ كانت كل الناس بتسقف وانت مش شايفهم. صحيح؟ انت عارف كده؟ انا كنت سامع صوتهم. سامع صوتهم بس مش شايفهم. هيصة. هيصة جامدة قوي. كانوا بيسقفوا ليه؟ عشان الأنبا توادروس. لا ده قبل ما يختاروا أنبا توادروس كانوا بيسقفوا لحد تاني. ليه؟ كانوا بيسقفوا لك أنت. كانوا بيسقفوا لك ليه؟ علشان الله اختار البابا الجديد. انت اللي هتختار البابا الجديد عشان كده احنا فرحانين قوي بيك مبسوطين قوي ان احنا بنقابلك. كان في كام كوره؟ حسيت ثلاثه. ثلاث كور. طب وانت اخترت كنت بتصلي ساعتها؟ كنت بتقول ايه؟ كنت بتقول ايه بسرك؟ ما قلتش حاجه. ما كنتش بتقول حاجه. صليت بقى وخلاص وكلمت على اتكلمت على الأنبا توادروس علشان الاختبار. يعني انت قلت لربنا الليله اللي قبلها ان انا عايز الأنبا توادروس؟ بجد؟ قلت له ايه بالظبط؟ عايز افهم بالظبط قلت ايه؟ انا كنت واثق لما قلت له. كنت واثق؟ كنت واثق ان ربنا يختار الأنبا توادروس؟ بجد؟ ايه اللي انت تعرفه من قبل كده؟ ايه؟ انت تعرفه من قبل كده؟ انا اعرفه من ساعه الانتخابات. عمرك ما شفته؟ طب اشمعنى هو كنت عايزه؟ علشان هو تلميذ. عشان هو تلميذ الأنبا بخمس؟ وانت بتحب مين؟ عشان بتحب الأنبا بخمس؟ الاثنين. هو انت اللي اخترته ولا ربنا اللي اختاره؟ ربنا اللي اختاره طبعا. ربنا اللي اختاره. انا فرحان قوي اني شفتك يا بشوي. ميرسي خالص. That was Bishoy. The child who was picked today out of many children to represent God's will in choosing the new Pope, the 118th Pope, Pope Tawadros II. CYC exclusive with Bishoy, the very prominent child today.